اللهم أرح قلبي ونفسي وجسدي وأبعد عني ما يزعج خاطري. رب أحتاجك معي بكل لحظة أمر بها. يا رب مدني بصبر ليس له آخر، ومن بعد صبري فرحة تسكن أعماقي. اللهم إنك خلقت هذا القلب وأنت زرعت فيه الشعور، وأنت تضع فيه من تشاء وتنزع منه من تشاء وتقلبه على الوجه الذي تشاء. اللهم لا تتركه يتخبط